حبيبتي، احنا لازم نلقى اسم حلو ومو مطروق، احسن ما باكر عقبه يجي الطفل ونظل حارين باسمه. مثلا صبيحة. صبيحة؟ انت شنو ناصب عليه؟ اسم بنتنا يصير صبيحة لو مطار صبيحة. اهو بدا يحشش. عوف صبيحة. شنو رأيك فتحية؟ يا ستة، انت بس تخيلي انا يصيحوا ابو فتحيه. شكو بيها؟ والله حلو، وانا يصيحوني ام فتحية. حبيبتي، فدوى القلب. هو انت لو ناصب عليه لو هذا الشبس مغشوش. ليش؟ ليش فتحيه؟ شنو؟ من كل عقلك انت؟ غير تصير ميز مال تنمر بالمدرسة، لا وش مال اسم ابوها وسيم. فتحيه وسيم اللي المفروض يكون اسم بيبيه، وحبيبتها اسمه وسيم. حبيبتي، اقول لك شيء، او فين من اسماء البنات؟ شو نسميه اذا جا ولد؟ خليني افكر. يا ستار يا رب، فكرة. ايه. إيه. عجبني اسم خزعل. صدق تحكي؟ يا رب رزقنا ببنيه وانا راضي اسميها فتحيه، صبيحة، مطار، اي شيء، بس ولا خزعل. ايش بيك؟ انت مال افكار ما مطروقة، هو انت اصلا مستهلك يريد يقتنع باسماء ما مطروقة. كله كله احسن لك. ايش بيك؟ ما شايف هو بس. ما حلو، ده ترجعي لي ذيك، okay، من حقك.